Good morning, first grade. Good morning, lovely students. How are you? Are you okay رابع؟ Are you okay أول؟ I miss you يا miss. طيب، what's today يا أول؟ What's today؟ ما هو اليوم؟ Today is Tuesday. Excellent. What's today? Today is Tuesday. What's the meaning Tuesday? Tuesday يوم الثلاثاء. What's the meaning Tuesday? Tuesday يوم الثلاثاء. Excellent. خلينا نبدأ مع بعض. يا أول نفتح كتابنا ال workbook، page number 33. نفتح كتابنا، open your books, page number 33. Okay أول، what's the meaning sister؟ يعني sister أخت، brother أخ، قريب مني، هي قراب من بعض، إيش بحكي عنه؟ This or that؟ بحكي عنه this، بحكي عنه this. لما يكون بعيد عني إيش بحكي عنه؟ That. Again، that. برافو عليهم. أول بدي أسأل عن الولد، هي أنا وأختي بسأل، بدي أسأل عن الولد هذا شو اسمه، شو بحكي؟ What's his name? Excellent. شو اسمه؟ What's his name? شو بتسأل أنا وأخوي عن اسم، أنا وأختي نسأل عن اسمه، شو بحكي عنه؟ What's his name? شو اسمه بقى؟ شو اسمه؟ ما اسمه؟ لما أسأل ب his إيش بجاوب يا أول؟ ب his. Excellent. إيش بجاوب؟ His. طب هلا هون أنا وأخوي بدنا نسأل عن اسم ال girl اللي عندي هون، ال girl البعيدة عندي، بشو بسأل عنها؟ What's your name? شو اسمك؟ ولا what's إيش بسأل عنه، عن اسمها؟ هاي هتسأل عن اسم البنت هاي، شو بحكي عنه؟ عنها what's her name. Excellent. إيش بسأل عنها؟ إيش؟ What's her name? What's يا أول؟ What's her name? البنت إيش بتاخد؟ تسأل عن اسمها her name. Excellent. طيب يا أول، رح نطلع عندي على ال pictures ونحل الأسئلة الموجودة عندي. طيب، أعمل revision. Who's this? من هذا؟ قريب ولا بعيد؟ Who's this؟ للقريب. Who's that لمين؟ للبعيد. Excellent. Who's that لمين؟ للبعيد. Excellent. خلينا نبدأ نحل مع بعض. Who's this ولا that؟ He's my brother. دحين الثنتين بيحكوا عن ال brother، معناته شو ماله هو، بعيد عنه ولا قريب؟ بعيد، عشان هيك حطينا circle، عشان circle دائرة على that. Okay، he's my brother. That's his ولا her toy monkey؟ عشان toy لعبة، toy اللي هي الدمية تاعته monkey، لأنه هو إيش بيملك الولد اللي هناك؟ شو استخدمنا؟ His ولا her؟ His. Excellent. Who's this ولا that؟ He's my friend Jim. يلا شطورة يا بابا، شطورة. إذا who's this ولا that؟ بدي أحكي this ولا that؟ He's my friend Jim. هو بيحكي عن جيم، هما تنتين بيحكوا عن مين؟ عن جيم، معناته إيش يكون جيم؟ إذا يا أول إنه هي هم بعاد عنه، بعاد عني، شو بدي يكون عندي؟ This ولا that؟ عن ال girl that. برافو عليهم. نعمل circle على إيش؟ على that. He's my friend، هو صديقي. That's his ولا her toy elephant؟ هي مع toy لو elephant، إيش بيملكه الولد؟ His ولا her؟ His. Excellent. شو حطينا هون؟ His. معناته إيش يكون عندي هون؟ His. Excellent. نعمل circle دائرة على his. Excellent يا أول. هلا who's this ولا that؟ She's my sister. هما التنتين جنب بعض، جنب بعض، شو يكون؟ This ولا that؟ This، لأنها هي قريبة مني، هي قريبة مني، شو تكون عندي؟ This. إذا who's this؟ Excellent. She's my sister. This is his ولا her toy panda؟ لعبتها الباندا، البنت إيش بتملكها هي؟ His ولا her؟ Her. Excellent. هاي لعبتها ايش عندي؟ الباندا، اللي دب الباندا. Okay، who's This ولا that؟ She's my friend تينا. okay، this ولا that؟ جنبي هيها this. Excellent. This is his or her toy tiger. This his or her toy tiger. لعبتها ال tiger. His ولا her؟ لعبتها. إيش حكيت أنا؟ His ولا her؟ Her. Excellent. okay أول. طيب طبعا هلا بدنا نطلع عندي على التمرين اللي عندي هون، بدنا نكمله مع بعض. Who's this؟ She's، إذا نحكي أني عن مين؟ عن هي قريبة منها. ال she's هي للبنت. My friend Amy. That's إيش بتعمل كل بنت؟ Her، her إيش؟ هي هالبنت. Her إيش هاد؟ صورة إيش أول هاد؟ Her bird. Excellent. That's her. هي هون في ال picture bird. أنت إيش رح أكتب عندي هون؟ Bird. هيها كلمة bird. What's meaning bird؟ طائر. Excellent. بدي أكتب مع بعض هون bird. هلا بدي أسأل عن الشخص اللي هون. كيف بسأل عن من هذا؟ إيش بستخدم؟ Whose. إيش بسأل أنا؟ اللي بدي أسأل عن هون هذا الشخص شو بستخدم أنا؟ Whose. Excellent. Who's that؟ هي بعيد عني. Who's that؟ مين هاد؟ بدي أحكي عنه. He's my friend. His name is آدم. اسمه آدم. That's إيش؟ لعبته. شو بحكي عنه؟ His، لعبته إله. Excellent. That's his toy. مين شو اسم ال toy الموجود عندي هون؟ Lion. Excellent. What's meaning lion؟ أسد. What's meaning lion؟ أسد. What's meaning lion يا أول؟ أسد. برافو عليهم أول. okay miss، حلو حلو وراجع الكلمات الموجودة. Goodbye يا أول.